السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لو كور تاع لا بروجيكسيون دو لو بلان. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لا بروميير بارتي 1 غادي نشوفوا فيها لا بروجيكسيون سور اون دروات باراليلمون ا اون اوتر. غادي نشوفوا لا ديفينيسيون، من بعد غادي نديرو تما دوك لي 3 رومارك اللي كاينين تمايا. ابري اون فوا فوار داك ليكزامبل، ومن بعد غنديرو واحد الكا بارتيكوليي تاع لا بروجيكسيون اللي هي لا بروجيكسيون اورتوغونال. هادشي اللي غنشوفو في هاد لا فيديو هادي. دونك تبعوا معايا في لا ديفينيسيون تاع لا بروجيكسيون تاع واحد البوان ان. دونك عطاونا هنا سوا دي اي دلتا دو دروات سيكونت. شنو هي سيكونت؟ هي متقطعين ولا مستقيمين متقاطعين. سيكونت ها هما متقطعين في هاد البوان هادي. عطاونا هنا ان بوان دو بلان، ها هي اي امبريم لو بوان تيل كو. هاد امبريم هادي شنو كتلاحظوا ليها؟ هاد امبريم راه ابارتيان كاينه في لا دروات دي. واش كتلاحظوا عاوتاني هنايا؟ كتلاحظوا بان لا دروات ام امبريم راه باراليل مع دلتا. الا كانوا هاد لي كونديسيون هادشي كامل كاين هنا، الوغ اش كنقولوا بان هاد الامبريم شنو هي لو بروجتي تاع du point N sur la droite D parallèlement à delta. مزيان. واشنو كنكتبو دابا؟ شنو هي امبريم؟ اشنو هي امبريم تمايا؟ امبريم هي لا بروجيكسيون تاع شنو؟ تاع اش من بوان؟ تاع لو بوان ام امبريم. اشنو هي؟ ايتيغال شنو؟ لا بروجيكسيون بي، لا بروجيكسيون تاع ان على شنو؟ على لا دروات دي باراليلمون ا دلتا. فهمتوا دابا ديك الكتابه؟ مزيان. دابا لا كيسيون هنا هو كيفاش غادي نلقى ديك، الا بغيت نمثل لك لا بروجيكسيون كيفاش غادي ندير. اذا غنكونسيدري هنا جوج تاع لي دروات. غادي نسمي هذا دلتا، غادي نسمي هذا دي، وغناخذ واحد البوان ام هنا. لا كيسيون هي كيفاش غادي نكونستروي لا بروجيكسيون تاع ام، فين غادي تكون ام بريم. دوك اش بغيت نكونستروي لا بروجيكسيون تاع ام سور دي باراليل ا دلتا. بغيت نلقى ديك لا بروجيكسيون كيفاش غادي نلقاها؟ شنو غادي دير؟ غادي نمشي ندير واحد الباراليلوغرام. عندي هنا واحد البوان، غادي ناخذ واحد جوج لي بوان كاينين، غناخذ جوج لي بوان من دلتا. غناخذ في المثال هادي وغناخذ هادي. مزيان. دونك غادي نمشي نكونستروي واحد الباراليلوغرام. دونك غناخذ هاد لا ديسونس هادي غنجيبها لهنا، ومن بعد غنمشي ناخذ هاد لا ديسونس هادي وغنمشي لان. دوك هنا شنو درت؟ بحال كونسترويت واحد الباراليلوغرام. مزيان. دابا غنمشي نرسم هاد لا دروات هذا كي باس بار هاد لو بوين و ام. اذا فين هي ام بريم؟ ام بريم هي هاد البوين هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش كنكونسترويو لا بروجيكسيون. ندوزو دابا دوك لي رومارك. لي رومارك قلنا شنو قالوا لنا اون كونسيدير لا بروجيكسيون سور دي باراليلمون ا دلتا. اذا اشنو قالوا لنا تما في البروميير رومارك؟ اشنو قالوا لي؟ قالوا لي ام بريم اي بروجتي تاع ان سور دي. سينيفيا شنو كيعني هادشي؟ كيعني بان ام بريم ضروري غادي تلقاوها ابارتيان ملي كندير لا بروجيكسيون على دي اي بوان، لا بروجيكسيون تاعها غادي تكون ابارتين دي. هذه اول حاجه، ها هي ام بريم ابارتين دي. واش كيعني هادشي عاوتاني؟ كيعني بان البوان اللي درتي ليها لا بروجيكسيون مع لا بروجيكسيون تاعها، هذاك اللي الا كونسترويتي واحد لا دروات غادي تلقاه باراليل مع هذاك اللي درتيه هنا باراليلمون هنا، من اخرى يكون باراليل مع دلتا. الرومارك الثانيه شنو قالوا لنا لو بروجتي ام بريم de n ne change pas si on remplace la droite delta par n'importe quelle droite qui lui
كي لوي باراليل. بمعنى اخر هاد لا بروجيكسيون تاع ام فينا دابا هاد ام بريم. شنو هي ام بريم؟ هي لا بروجيتي تاع ام. ما غاديش يتغير الا عوضنا شنو؟ الا عوضنا هاد دلتا بواحد نامبورت كيل دروات كي باراليل مع هاد الدلتا هذا. معنى اخر الا مشيت عاوتاني درت هنا واحد الدروات هنا، الا كان هاد لا دروات باراليل هذا لا بروجيكسيون تاع ام غيبقى هو نيت. معنى اخر لا بروجيكسيون تاع ام اللي هو ام بريم ما غاديش يتغير الا عوضت دلتا بواحد لا دروات اخر اللي باراليل مع دلتا. مزيان. شنو قالوا لي في التروازيام رومارك؟ بان بوغ تو بوين ا تيل كو ا ابارتين. من اخر الا خديت واحد البوين هنا سميتها ا. مزيان. دابا هاد ا ابارتين دي ابارتين لا دروات دي. اشنو هو لو بروجيتي تاع لو بوين ا على دي باراليلمون دلتا هو النيت. نعاود هاد ا ابارتين دي. دونك شنو هو لا بروجيكسيون تاع ا سور دي باراليلمون دلتا هو النيت. في هاد الحاله كنقولوا بان هاد البوين ا كنقولوا عليها ايتيون بوين انفاريون. بمعنى اخر البروجيكسيون تاعها هو النيت. كداك الشيء علاش كنقولوا ا ايتيون بوين انفاريون. سيروا معايا ليكزومبل. ليكزومبل شنو قال لنا سوا ا بي سي ان تريونغل. واخا ناخذ ورقه جديده. عطاوني تمايا سوا ا بي سي ان تريونغل اي او ان بوين دو ا سي اي اف ان بوين دو دروات ا بي تيل كو بي سي باراليل مع او اف. واخا نمشي هاد لي دوني اللي عندي هنايا. قالوا لي ا بي سي ان تريونغل. نمشيو نديرو ان تريونغل. ها تريونغل كيف ما بغى يكون داك التريونغل. المهم رسمنا ان تريونغل. ها هو تريونغل. غنمشي نسميه ا بي سي. مزيان. قالوا لنا اي او. شنو هي الاو؟ هذيك الاو ان بوين دو ا سي. فين هو ا سي؟ هو هذا. اي اف واحد الاف ان بوين دو ا بي. اف غتكون على ا بي و او غتكون على دروات ا سي تيل كو بي سي يكون باراليل مع او اف. مزيان. دوكا شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا خذوا واحد البوين او دو ا سي. يقدر تاخذها اونتر اي سي، يقدر تاخذها هنايا، يقدر تاخذها هنايا. صافي. خذها في ماجك. دونك غنمشي نطول داك الدروات ابي وغنمشي نطول ا سي ودي و ابي. اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا او خذها في ماجك. يقدر تاخذها هنا، يقدر تاخذها هنا، يقدر تاخذها. نمشي ناخذ هنا لداخل. ناخذ في المثال او هنا. صافي. وشنو هو اف؟ اف من ا بي تيلكو اشنو؟ تيلكو خص يكون بي سي باراليل مع او اف. دونك باش نرسيو اف اش غندير؟ غنجي نكونستري واحد الباراليلوغرام. شنو بقى لنا؟ ناخذ هاد الديستونس عاوتاني. اذا فين غنحط ديك البوين اف؟ غنحطها هنا. علاش؟ لانه قالوا لي تما بان بي سي خص يكون باراليل مع او اف. دابا انا لا دروات او اف راه باراليل مع بي سي. مزيان. قالوا لنا سوا بي. شنو هو بي؟ هو لا بروجيكسيون سور ا سي باراليلمون ا بي سي. مزيان. قالوا لنا ديتيرمينو. دابا شنو هو بي؟ باش نتفاهموا شنو هو بي. بي كيساوي شنو هو بي؟ هو البروجيكسيون سور ا سي parallèlement à bis.
هاد بي اش كيدير؟ كياخد اي بوان كيدير ليها لا بروجيكسيون على ا سي ولكن اون باراليل مع بي سي. مزيان. قالوا لنا ديتيرميني لا بروجيكسيون تاع اف. دونك لا بروجيكسيون تاع اف، اشنو هو البروجيكسيون تاع اف على ا سي باراليلمون بي سي؟ شنو هو لا بروجيكسيون تاع اف على ا سي باراليلمون بي سي؟ هو او. مزيان. لا بروجيكسيون دو ا اشنو هو لا بروجيكسيون تاع ا على دروات ا سي باراليلمون بي سي؟ هو لا بروجيكسيون تاع ا هو ا نيت. هنا في هذه الحاله غنقول بان هاد الا هادي ايت اون بوين انفاريونت. ها لا بروجيكسيون تاع بي، اشنو هو لا بروجيكسيون تاع بي سور ا سي باراليلمون ا بي سي؟ هي سي. وشنا هي لا بروجيكسيون تاع او؟ لا بروجيكسيون تاع او على ا سي راه اصلا هاد او كاينه في ا سي، دونك لا بروجيكسيون تاع او هي او نيت. مزيان. لا بروجيكسيون دو سي اصلا هاد سي اصلا كاينه في ا سي، دونك لا بروجيكسيون تاع سي هي سي نيت. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو لا ديفينيسيون تاع لا بروجيكسيون اورتوغونال. قالوا لنا هنايا لاحظوا معايا فوقاش غادي ندويو. هنا نرجع هنايا كي داير لا دروات دي مع دلتا سيكونت. مزيان. فوقاش غادي ندويو على لا بروجيكسيون اورتوغونال؟ غادي ندويو على لا بروجيكسيون اورتوغونال فوقاش الا كان هاد دي اورتوغونال مع دلتا. من اخر الا كانت هنا زاويه قائمه، الا كانت زاويه قائمه من اخر الا كانت اونغل ريكتونغل اونتر لا دروات دي ولا دروات دلتا. من اخر غادي نوليو ندويو على لا بروجيكسيون اورتوغونال فوقاش الا كانت دي مع دلتا سون اورتوغونال. مزيان. دوكا شنو عطاونا تمايا؟ قالوا لنا في لا ديفينيسيون سوا دي اي دلتا دو دروات مالهم بيربونديكولير. اش كتلاحظوا بان دي و دلتا مالهم راهم بيربونديكولير. قالوا لنا لو بوين ام بريم، هاد البوين هادي بروجيتي دو بوين ام. معناها اخر شنو هي ام بريم هنايا؟ هي لا بروجيكسيون تاع ام سور لا دروات دي باراليلمون à la droite دلتا. اشنو كنسميوها ايتابلي البروجيتي اورتوغونال دو بوين ام سور لا دروات دي. اي اون ايكري اشنو كنكتبو بان لا بروجيكسيون دو ام سور دي ايتيغال اشنو؟ ايتيغال ام بريم. فوقاش كنديرو هنا دو دروات؟ ردوا البال هنا غير درنا دروات. علاش؟ لان درنا لا بروجيكسيون اورتوغونال. ملي كنديرو باراليلمون اون نوتر شنو كنديروهم بجوج. ملي تشوفوا هنا درت دروات وحده دونك رانا كندويو على لا بروجيكسيون اورتوغونال سور دي، وهنا لا بروجيكسيون سور دي باراليلمون ا دلتا. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو لا دوزيام بارتي. في لا دوزيام بارتي غادي نديرو تيوريم دو تاليس.